صباح الخير البنات، صباح النور، صباح ياسمين، صباح الورد، صباح الحداقه يا لالا البنات. هذا الصباح حنايا انا كنقطع الفقاس كما كتعرفوا. انا دائما خص الفقاس يكون عندي. ايوا كنقول اش ندير اش ما ندير، ويبان لي الفريز البنات. الفريز انا عندي تقريبا واحد نص كيلو، كان في الكونجيلي راه من مده عندي، كنت كندير به العصير. وانا كيعجبني وخايا كيعجبو الفريز، الكونفيتور ديال الفريز عندي غير قليل. وقلت علاش ما ندير هاد التجربه. انا اول مره غنديرو بهاد الطريقه هادي، هو مطحون ماشي طريفات، وغادي نجربو معكم البنات. جا زوين، غنقول لكم جا زوين، جا خايب غنقول لكم جا خايب. هنا البنات عندي نص كيلو ديال الفريز راه مكونجلتها هانتوما، وعندي نص حامضه عصرتها وحطيت القشر ديالها. عندك اليوغورت ديالها راه كيجي زوين تيواتي الحموضه ديال الفريز. وعندي هنا كاس كبير ديال العنبه ديال السكر. هي الحلاوه تتبقى على حسب اللي كيبغي الحلاوه واللي ما تيبغيهاش. دابا ان شاء الله غادي نحطو فوق البوطه وتابعوني عليه ان شاء الله. هاد الفقاس البنات الا بغيتو خليو لي في الكومونتير نوريه لكم طريقه ماشي فيها ضبطي المقادير ولا شي حاجه والو. عندك اللوز، عندك كاوكاو، عندك جلجلان، عندك النافع حبتي الهواء، عندك القرقاع، كل شيء مكسرات ماشي مشكل. اي حاجه غير عمري. ديري كاس الحليب كبير، ديري الزيت زلافه ولا جكيسان، السكر تبقى على حسب الذوق، ديري العسل الحار الا عندك، ديري الكونفيتير، ديري المهم هو فقاس وراه كيجي البنات غزال. بالنسبه للوليدات يمشيو للمدرسه وماتهم تيعطيهم داك ماشي الماكله ديالهم كيديوها معاهم ديك الشكيرات ديالهم. الوليدات الصغار راه زوين اليوم البنات بزاف. وشوف الطريقه الباكيت ديال تبارك الله ما كيتفرتتش بزاف. هانتوما انا دابا مقطعه 3 طاوات وهانتوما، وكون كان عندي الموس زوين ما غاديش حتى داكشي يتفرتت. وما قطعيه عادي وكتخليه تيجي من المدرسه في العشيه المهم كتحطي ديك البواطه على الطبله. اللي بغاو كيهزوها كون كتعرفي ما شنو كلاو تبارك الله. الا كلاو غير قطعات منه راه زوين بزاف. بنات انا كنحرك فيه، كنحيا بقى كيذوب حيت كان في الفريكو، وانا اللي قاعد طريف وانا نهزو باش نقلب وانا اللي قاعد قليب. هاد القليب كان هادي المتتبعين ديالي كاملين داخل المغرب وخارج المغرب، الاخوان ديالنا الجزائريين التوانسه اللي ولاو ما شاء الله معايا في القناه بواحد الكثره. كندير لكم هاد القليب سبحان الله العظيم. والله الا عجبني ملي لقيت. هنا البنات دايره لكم واحد الفيديو سبيسيال، داكشي عشوائي وعادي، وغادي شاركت معكم هذا الشيء كندير مع الصباح كما قلت لكم الفقاس. هنا الطوجين ديالنا البنات اليوم درت بقات لي على الطوجين ديال الكفته. هنا شنو درت البنات باش ما نطولش عليكم؟ قطعت مطيش هضورات، درت الفلفله الحمراء هكا واحد الحاره راهي من الفوق، ودرت الثومه وشويه ديال القزبره معدنوس، وغندير شويه ديال داك خرقوم عود. وهنا البنات غندير معلقه ما بين المخلط، عندي بزار وسكينجبير عادي. البنات راه غزاله كتجيب واحد اليوغورت تيجي فيها مع الفلفل الحمراء كيجي زوين. الملحه على حسب الذوق ديالكم. عندنا واحد المعلقه عامره ديال الكمون. طاجين البنات ديروه غير عادي ما بقى داك الزباق وداكشي وكيطلع بنين. هو بطبيعه الحال كان عندكم شي بران. هنا البنات عندي معلقه ديال القزبر حبوب مطحونه. هنايا البنات الكفته درت ليها البصله ما قلت لكم البنات. هنا درت البصله ودرت العطريه عاديه اللي درت قبيله في الطاجين، هي اللي درت دابا ما بدلتش شي حاجه.
غير في بلاصه الثومه انا درت البصيله. علاش البنات ما كيعجبنيش انا داك اليوغو ديال الثومه وسط الكفته، الفريخات مصدعين ما كيعجبنيش. كتجيني النكهه ديال البصله مع الشوا ما كتشوي انا كتعطي واحد الياغوت زوين بحال الا شويتي اللحم ولا الكفته على الفاخر. صافي البنات هذا ديالنا كنبقى نستف بحال هاد الطريقه هادي، كتطفو عادي زعما ما غاديش تلقى داك الطبخ هادينا. انا البنات والله الا عشوائي الا كيعجبني، وبطبيعه الحال الا عندك الضياف راه كتبقاي تقاديه. بالنسبه لبوحدك راه غادي مزيان. صافي البنات بعد ما سقنا الكفته ديالنا على الطريقه هادي، هنا البنات كندير انا زيت الزيتون. كتعجبني زيت الزيتون وحتى الفطار عجبني غير زيت الزيتون. هادي هي البنات غزاله ورائعه. اما اليوغ ديال الكفته الحمراء غزال زوينه، ما كاينه درتو تاع الشوا ديروه مع حتى شي الكفته ولا اللحمه المفرومه راه تقوت هاد الكفته الحمراء كتجي زوين. سواسي انا من زمان عليك نموت ويا والنخير اول سواتني يا العزيز عليا عليك نموت مغارور شرنا يفوخر عليك نموت ويا والأخير أول سوالفي يا العزيز عليا عليك نموت مغادر شرنا مشهور اللي ويثر خمانو عليك نموت ويا والأخير أول سوالفي ويا العزيز الغالي عليك نموت مغامر شرنا يذوخم أجيلي صافي البنات هنايا درنا البيض
وعندي الطريقه تاع الفرماج. هنا البنات البيض والفرماج تيبقى على حسب شحال وصل في الدار. سقط لي في واحد اللعيبه ديالو صافي البنات. غادي نغطيو دابا حتى يذوب لينا الفرماج والبيض مزيان. ايوا نديروها مع هنا البنات الغديوه البسيطه ديالنا. خبيزه ديال السوق. انا اليوم ما دجنتش، كان عندي الفقاس ما عجنتش، كنرفقها بشطيضه عاديه. عرفتي بنات الدراري ماشي كان بنات كثير وعائله مجموعه ماشي بحال صافي هما كيبغيو هاد العصير. انا اكيد غندير اتاي. وهاد الطويجين ديالنا باقي كيتباخ كيبقبق. الطويجين خديتو البنات من مشيت خالي فين ديك البلاصه خدينا من الطاجين. مشينا لتارودانت ما شاء الله عندهم الطين غزال. ودرت لي الطريقه اللي قال لي. شديتو دهنتو بالزيت مزيان وبيتو في الماء واحد 3 ايام. وشديت الصباح درت ليه بصله قطعتها فيه وشديت الشحمه ديال الكلوه غليظه حكيتها عليه مزيان وشعلت عليه البوطه بحال كنطيب ديك البصله وكنحمص ديك البصله مع ديك الشحمه والطاجين. هادشي اللي قالوا لي قال لي ما غاديش يترسك حيت انا ديما كيترسوا ليا وجا زوين. الطريقه باش نحمدوا اللي بعدا انا حطيته ديريكت البوطه ما تشقق ما والو وما تيعطيش واحد الريحه خايبه في الطياب. من فكيبدي طيبي فيه غير كيبرد كيعطي واحد الريحه كتبرد منه ما زويناش. هذا لا مازال البنات باقي ما دقش كيجا. بالنسبه للبنات هنايا بالنسبه اللي عنده الدري الصغير هذا الفيديو درت لكم اليوم قبلوا عليه كلشي مخلط فيه. ديما انا عندي هنا القرص والكيك. واحد الكيكه البنات كنديروها في الكوكوت بالكريم باتيسير كيجي زوين. هما كيبغيو داكشي د الحلاوه كنخليه هنايا وقت ما بغاو كيهزو ما كنحتاجش بغيت ما بغيت. او الفقاس اللي صايبت هادو جمرت هاد الطاوه جمرت واحد شويه عزلتها بوحدها ماشي تحرقات غير تجمرت ولكن زوينه. هذا هو الفقاس اللي قلت لكم البنات. رجعوا غير للقناه لتحت راه عندي بزاف في الفقاس. غير نتوما ما تديروش ديك الطريقه اللي درت انا نفس المقادير هي دوبلو المقادير اللي عندكم حطوه فيه. هانتوما البنات راه كيجي زوين وبنين. انا الدراري الصغار ولا الكبار ولا كلشي راه المهم كتعرفي اش كياكلوا ماشي غير فقاس عادي. المهم المكونات اللي فيه راه زوينين. بطبيعه الحال شويه ديال الديسير حاطينه. ودابا غادي ندوق انا ونرد عليكم الاخبار. مرحبا بكم تغداو معنا حيت انا كنحماق على الطاجين. البنات السلام عليكم. ليلى عاد غادي ندوق نشوف الطاجين كيجا. اجا خلي ندوق الطاجين قول لي كي داير خالي. دوق الطاجين قول لي كيجا. خالي راه دوق في الماكله زوين خايب ما عندوش خايب. خذ الفرماج وخذ الكفيتو باش تشوف داك اليوغورت كيفاش كيجيك. عندك كاس سخون والله الا سخون. سبحان الله. درت الملحه لي من البنات ديما ناقصه لي من الملحه. واحد ايفا راه كتطلب مالح اخر جبتي بالحق الابار هنا تنطق هنا يا كتعبيها بالملح يا ما كديريها كاع. انت البنات هو راه يعيدون هي الملحه ماشي. خايب كلام من هنا نشوف انا من هنايا زوين. خليل ذوق الا كان خايب والله ما ياكلوا لك خايب زوين والله يا البنات كيحمر. داك هي قول ديك الريحه اللي قلت لكم قبيله ديك الريحه طالعه في عين هذه. البنات الكفته اللي كديروا فيها البصله ما كديرش فيها الثومه الصراحه راه كتجي فنه. داك اليوغورت ديالها بحال الشوا بحال دير الشوا. تدي عليا ايفا خالد نحطو دابا الطاجين نتغداو ان شاء الله. البنات هذا الكوفيتي كما قلت لكم فيديو اليوم
شامل فيه كلشي مخلط. انا درتو هنا في هاد القرعه هادي، ودرت ليه بابي سوفين هنا، بابي مينيون باش كيحافظ لي على البرد. واخا وانا عارفه ما غيطولش. خالي كيعجبك انت الفريز؟ ما غادي ندوخ معكم. شوف كي جا انا صح اجي خلي ندوق الفريز كي جا. هانتوما البنات درتي قدرتو، فيه حمض. انا عجبني ودرتو لهم بالحمض باش نشوف ليه بود الحمض كي غيجي. ديروا بالخبيزه خلي ما عرفتك مع الحامض زوين. انا كيعجبني الحامض وانت وهذاك ما حمض بزاف. لا اللي قلت الحامض كاين الطعم ديالو ماشي اللوغو. المهم طعم داك الافتر تيست. يعني باش شي حاجه كتضر لي بالعربيه سي قلبي عليها. انا اختي انا نقلب حسن نشرب الخبز. ماشي الطعم ديالو حار. لا انا دايره السكر ماشي يسان. الطعم ديالو ريحه حامض. شتي فاش كتكوني كتاكلي شي حاجه وكتعطيك كتعطي واحد البنه اخرى بعد ما كتاكليها. حيت دابا الحامض داخل مع الفريسو تكون في واحد الحبيه. انا البنت درتو بالخبيز وغادي نشوف بسم الله. لو خير كنقول خير. دخلت لي قلت على المرقه اللي والله الا زوين. كوفيتير متبع الباق. انا كنت دخل ديالي وفما مابقاش عرفت نقول الصراحه. البنات جا زوين، طريقه سهله وعاديه ماشي شي حاجه. وبحال دابا انا حيت كان عندي الفريز مطحون كندير بين عصير كيدا ايفا حتى هي راه خدامه. ماشي صافي البنات كتكون الفريز والله الا جا زوين. بالنسبه لي كان عندكم فريز مقطع طرونشيات مزيان، انا كنطحناه يعني كان مطحون داكشي اللي جاني سائل بحال هكا. ولكن اليوغورت كاين زوين كيجي مع هاد الكرس اللي وريتكم. تقدر كاع دير حتى مع الكيك من الفوق، يجي سيروم، يجي مع الخبز، يجي دهني بيه الكيكه كلشي. يلا البنات السلام عليكم. نتمنى هذا الفيديو الى الاعجاب ديالكم. مخلطه فيه ايفا، مخلط فيه الطاجين، مخلط فيه هذا هو اللي فيديو سكريبت عندك برول. استعفل الطاجين. بالنسبه للخبيز ديال الزنقه ان شاء الله دابا ندير معكم واحد الخبيز تيكون بنين البنات زوين. خاص واحد ديال خاصي ناس يقولوا لك لا حرش ما بيناش. هذاك هي كتصاوب كتجيب على ديال داك الزيت. لا عرفتي واحد الخبيز تا هو كزوين تيعجب خايل. دابا نديرو له ان شاء الله واحد الخبز ديال المقله تا هو زوين كنديرو من مده. واحد النهار تفكرت وانا نصايبه الخلوده ما عرفت صورته ولا لا ما عقلتش وعجبو. فاش كانت ماما عجبهم بزاف. يلا البنات السلام عليكم الى الفيديو قادم ان شاء الله. قول البنات بزاف خلوده. سلام.